challenge نتاعنا اليوم باش يبدا من بوحجر وين احنا موجودين. مرحبا بكم الناس الكل في حلقة جديدة من كرهبتك لاباس. كالعادة اليوم باش نختاروا كرهبه نعملوا لها نقولوا tuning complet، يعني جولف 6 ولات امراة ونصبوا لها Shell V-Power باش نحسنوا ال rendement نتاع موتورها ويرجع ب les performances d'origine. Let's go. موجودين donc توا قدام دار عبير اللي عندها الجولف 6 هذه باش نتعرفوا عليها ونشوفوا كرهبتها plus en détail. عسلامة عبير. في صدري. اي عقلتني. عقلتك. ان شاء الله مبروك. Donc تعرفي اللي le grand tirage au sort خاطرك انت. قبل هذا الكل حبيت نعرف كيفاش شاركت معنا. عملت inscription على ال site كرهبتك لاباس والحمد لله خطفت. خطفت. عندك الجولف 6 هذه. اي فيها في منين نلعبيو ال gasoil déjà مكسر. D'accord. فيها ال pare-brise مضروب. Pare-brise فيها ضربه في مضروب غادي. ال reprise نتاعها الحقيقة كانت قوية بالكدا، نحسها رخت شوية الكرهبه. Donc نشوفوها من الداخل عبير. عندك bébé؟ عندي deux bébés. OK. من الداخل زاد نظيف. لعلي اكثر المشاكل موجودين في الموتور. في الموتور. D'accord. فيها les injecteurs. اي. و ce qui paraît زاد ال calculateur. Les injecteurs، ال calculateur نعوضوا اللي لازمو يتعوض. صوبوا la Shell V-Power هكا يراجع ال rendement les performances d'origine من غير ما نزيد نضيع الوقت باش نهزها توا للكراج نتاعنا les experts يستناو فيها. ما نضيعوش الوقت ونعملوا ال plein تاع Shell V-Power باش نشوفوا التاثير نتاعو والقوه اللي يعطيها الموتور الكرهبه. و directement ال garage Platinum Motors وين باش نلقاو notre équipe d'experts. Et c'est parti. Salut الولاد. وينك يا Ça va؟ Ça va؟ شنو حوالك مهدي؟ انزو فايز ça va؟ Ça va؟ Challenge نتاعنا une Golf 6 donc وعندها زاده ضربات في البلايص الكل à peu près، ضربات صغار اللي قلقوا. كرهبة. Donc pare-chocs التيلاني زاده. لهنا زاده. Voilà ضربات في البلايص الكل. هذا بالنسبة للبراني من داخل نجموا نشوفوها. بالنسبة لل intérieur هذه apparemment Golf 6 très basique. هذه نتصور الكرهبه هذه باش يكون فيها un travail اكثر على l'intérieur que l'extérieur. OK. Voilà niveau mécanique نكسر شوية في ال couple، les accélérations comme les moteurs diesel الكل اللي ماشيين شويه. نعملوا vérification complète كالعاده. انا déjà ظاهر عندنا شوية لهنا وسخ و fuite وكل نتاع زيت وكل. Donc voilà, on va faire la mise à jour calculateur comme d'hab. ونفقدوا les injecteurs sûrement من ال qualité نتاع ال carburant اللي كانوا يصبوا فيه. Déjà انت داخل بكري سمعت شوية تحقيق. Donc voilà, on va عندك لوفل انت. OK. OK واضح الاولاد. Bon donc مازال l'aspect peinture، notre spécialiste انزو عندك فكرة؟ طبعا عندنا فكره، طبعا نهبلها المرة دي، نهبلوها بالكدا. الحقيقة لا، bon courage كالعاده، نتلاقاو خير الجمعه. Un diagnostic machine اللي باش يخلي الاولاد عارفين l'état صحيح نتاع الموتور. برشا نظام و un grand travail d'équipe كيما مستانسين. وهبل انزو الكرهبة في ال peinture كيف ما عودنا واختار لها اللون الابيض. تبدلوا les accessoires، تغلف الصالون بال cuir، اركب pare-brise جديد و des lampes LED. الكرهبة حاضرة ومشي صدري يجيب في عبير وعائلتها باش يشوفوا كرهبتهم الجديدة. مرحبا بكم في Platinum Motors، le grand jour. خايفين، stressés، فرحانين؟ شوية. برشا برشا برشا. برشا stress، برشا خوف. برشا stress، برشا خوف. من غير ما نزيد نطول في ال suspense مالا ذكروا كرهبتكم كيف كانت. شنو نهرب شنو نهرب. هاي كرهبتكم. Votre nouvelle Golf 6. Ça va؟ عجبتك فرحانة؟ خرقة العادة. والله جولف 8 عجبتك بالسومه؟ تقتل والله، vraiment professionnelle، vraiment طلعت تقتل والله. Donc هذا هو، نرجع لك مثلا déjà les feux en LED، les antibrouillards هذا، نعملوا دوره من التالي لهنا، les feux smoke زاد en LED تبدلوا، les plaques d'immatriculation زاد les feux نتاعهم en LED. وحاجه اخرى باش تلاحظها، donc فما deux radars de recul تشوفهم من قدام avec une caméra de recul من هنا. ريتو جري. Donc هنا deux sièges bébé. Deux écrans. Deux écrans. Déjà فرح. شوف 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 شوف. Donc من القدام خممنا فيكم زاده puisque حطوا. Voilà, donc pour l'habitacle بدلنا salon en cuir noir المرة هذه، surpiqûre في ال blanc avec un petit rappel en gris. Donc هذا بالنسبة للصالون. بالنسبة لل poste زاد تبدل ال poste، un poste ركبنا une tablette في ال tactile au final، donc تلقى فيها plusieurs paramètres كيما تعرف في Android، عندك YouTube، Wi-Fi. Donc هذا بالنسبة لكم انتم. طيارة بصراحه. Alors بالنسبة لل couleur، ال couleur انا اخترنا لكم couleur في ال blanc، blanc quartz هذا. Voilà. Donc المرة هذه خدمنا، ركزنا شوية على ال motorisation. كان عندكم لهنا fuite نتاع مازوت، donc ركحناها، خدمنا une vidange complète، بدلنا filtre mazout avec les joints نتاعو الكل. Bien sûr filtre الهواء، فلتر الزيت، صابينا زيت Shell Helix زاده. Mais après ça معناتها vraiment il va falloir utiliser معناتها Shell V-Power 10 اللي هو مازال كي طلع d'ailleurs، اللي في وسطو un taux de soufre طايح ياسر. و d'ailleurs في les nouvelles motorisations اللي فما كل توا، اللي يخلي les injecteurs يضربوا، يخلي فما برشا مشاكل نتاع في les pompes، هي au fait le taux de soufre اللي موجود في ال carburant. Donc avec Shell V-Power 10 بقدرة ربي المشاكل هذه كلها باش تنساوها الى الابد. ان شاء الله. Un grand bravo. يعيشك صدري، يعيشك كلكم، c'est génial الحقيقه، حاجة ناقص كان تسوقوها. Voilà. تأكدت عبير من l'efficacité نتاع ال carburant Shell V-Power، هذاك علاش تعديت الاقرب station Shell باش تعمل un plein Shell V-Power. الحقيقة الكرهبه رجعت زيروات، كايني شريتها خرجتها توا من الدار، ياسر شبابه، مزيانه، مرتاحة في وسطها، ال reprise impeccable، كل شيء. خارق العاده. خارق العاده. خارق العاده، surtout avec les sièges bébé نتاع بسام وقمر، donc مع الصغار مرتاحين توا على الاخر على الاخر على الاخر. خارق العادة بكل صراحة هي. زيد en plus l'extérieur نتاعها بالحق معناها فهمتي كرهبه اخرى، انا ما عقلتهاش من الاول، قلت ماشي هذه كرهبتنا فهمتني. Donc un grand bravo و remerciement toute l'équipe على خدمة الكرهبه هذه فهمتني، que ce soit Platinum Motors و en plus Shell spécialement، Shell V-Power spécialement، ويعطيكم الصحة الناس الكل. Voilà، حلقتنا نتاع اليوم وفات، ان شاء الله عجبتكم. انت زاده كان تحب كي عبير وعائلتها Shell V-Power يبدل لك كرهبتك ويجدد لك، سهل ياسر، تمشي على ال site internet نتاعنا كرهبتك لاباس.com بالشارك، ولا كالعادة على ال page Facebook، واحنا نتلاقاو الجمعة الجاية في challenge جديد.